أنطقتنا شعرا، أنطقتنا شعرا، وبيلت الهوى فالشعر أنت، ونطق اسمك يطرب. يا أمير المؤمنين أنطقتنا شعرا، وميزت الهوى فالشعر أنت، ونطق اسمك يطرب. علمتنا درسا يدوق إلى الهدى يا مأمن الإسلام، حسك يجذب. يا ليت شعري، يا ليت شعري، هل أصيغ قصيدة وهنا لوجهي في سماك تقلب؟ قلت القريض نعم، فكل قصيدة إن أشرقت أنوار وجهك تقلب. قلت القصيدة، قلت القريض نعم، فكل قصيدة إن أشرقت أنوار وجهك تغلب. والله والله إن هذه القصيدة إنما يا سيدي تملي علي فأسكت. شفت بالنوم، أنا شفت بالنوم خيال ملايين نور بجنانك، صرت ارتعش بامكاني وملاني الخوف الى المعشر. شفت بالنوم خيالك ملايك نور تتنثر، صرت ارتعش بامكاني وملاني الخوف الى المعشر. اتلفت يساري مين، اتلفت يساري مين، وين اقصد الضرب اكبر بس اقطع على انفاسي وعندي بالقضايا اكبر. وصلوا يمي وقربوا ووجهي من الفزع اصفر، قالوا شلونك بهالحال وعلينا ليش المنظر، قالوا شلونك بهالحال وعلينا ليش المنظر. قلت في خاطري يا ريت تعرفني بنور الشر. رد قال رفيع الصوت احكي شمالك محير. قلت انت منهم، قلت انت منهم دلي وربعك دلي مشكر. سألني والسؤال قال انت شيعي او خسر، سألني والسؤال قال انت شيعي لو خسر. قلت له شيعي، قال اسمع قضية طائرة سكشن، آية طارت والإعجاز، آية طارت والإعجاز، بيت الله جدار الطر، اليوم الولد نقار، اليوم الولد حيدر، ثلاث مرات يا سامع طلع للنبي واختار. تتلفت يمين يسار وين الغول، جاء بين يديها علي وسرها، مد الصوت مد الصوت بالحايط
بل حين والأملاك متعجبة منظرها مشت تتنافس ويا الروح والتنزيل وأهداف المعاجز طالت تجرها لغوة والأسد والبطش وقت النزاع مخاض الليل شاجر حقها تعذرها مدت روحها تتسامر ويا الغيب مدت روحها تتسامر ويا الغيب وجبرائيل بالمولود بشرها ولا الصوت من سابع سنة جاها ولا الصوت من سابع سنة جاها وشاح انوار عند القلب سترها يا بنت اسد اي صوت نجاها من سابع سنة يا بنت اسد هزي شجرة اللاهوت طاقة غيث قدرة وربي قدرها ضمت باحة وشكت يا معبود ولا الصوت دوما يا علي احضرها ولا بعلي تاجر والانوار تنور حتى الدنيا بعد السنة نورها طلع للنبي الحاجة مرة ومرة لعلي ومرة الناصر اشهرها طلع للنبي الحاجة مرة ومرة لعلي ومرة الناصر اشهرها